السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقتوں. سأقدم اليوم جانبا من المواقف المشرقة التي تجلت فيها شفقة المسيح الموعود عليه السلام وجوده وسخاؤه. يقول شيخ يعقوب علي عرفاني رضي الله عنه أن عطاءه عليه السلام كان كبحر لا شاطئ له، وأن يده كانت كسحابة تمطر دررا فلا تفتو تفيض فتروي المحتاجين. وكان هذا السخاء يتضاعف كثيرا في شهر رمضان المبارك، إذ كان عليه السلام يحرص على الإنفاق على ذوي الحاجة بطرق خفية، ولم يكن يتردد قط في أن يؤثر غيره بأثمن ما يملك. وقد لازمته هذه السيرة الكريمة في جميع مراحل حياته حتى قبل بعثته وإعلان كونه مأمورا. وفي هذا السياق يروي مياه عبد الغفار الكشميري متحدثا عن ألطاف المسيح الموعود عليه السلام وحسن معاملته أنه عندما تزوج أهداه المسيح الموعود عليه السلام قطعتين ثمينتين من الحلي إعانة له على نفقات الزواج، وكان ذلك قبل بعثته عليه السلام حين كان يعيش حياة العزلة. يضيف الشيخ عرفاني رضي الله عنه أن هذا الحادث لم يكن فريدا من نوعه، بل هو واحد من وقائع كثيرة من هذا القبيل. فلم يحدث ولا مرة أن سائلا سأله شيئا ثم رده عليه السلام دون أن يعطيه، أو أدرك حاجة أحد ثم توانى عن قضاء حاجته وإن لم يطلبها صاحب الحاجة فقد كان كريما ابن كريم ابن كريم. تروي والدة السيد بشير بتي أنه عند زواج أمير المؤمنين الخليفة الثاني ميرزا محمود أحمد جاءت امرأة من المغنيات الشعبيات إلى بيته عليه السلام تحمل طبلا، وأخذت تقرعه طلبا للعطاء، إذ جرت العادة في مثل هذه المناسبات أن يعطى أصحاب هذه المهنة شيئا. فلما سمع المسيح الموعود عليه السلام صوت الطبل قال على الفور: قولوا لها أن تكف عن العزف على الطبل، وأعطوها ما تطلب، وأعطيت 4 أو 5 روبيات. ثم قالت المرأة: إن الشتاء قد أقبل وإنها لا تجد ما يقيها من البرد. فأمر عليه السلام أيضا بأن تعطى لحافا وأن تتوقف عن العزف على الطبل. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: هنا يجب أن يكون معلوما أولا أن المسيح الموعود عليه السلام لم يكن مولعا باللباس معين، ففي السنوات الأخيرة من حياته كانت تصله الملابس البسيطة والجاهزة هدية كالمعاطف والصدريات والقمصان والسراويل وما شابهها. وكان الشيخ رحمة الله اللاهوري يقدمها له في معظم الأحيان نظرا بمناسبة عيدي الفطر والأضحى، فكان المسيح الموعود عليه السلام يستعملها.
وكان عليه السلام أحيانا يأمر بنفسه بإعداد بعض الثياب له، أما العمامة فكان غالبا يشتريها بنفسه ويلبسها. فكانت الملابس تعد له وتهدى للآخرين على مجرى العادة، إذ كان الناس يتسابقون إلى طلبها تبركا فيهبها لهم بكل سرور. بل كان يحدث أحيانا أنه إذا أعطى ثوبا لأحد اضطر إلى ارتداء ثوب آخر جديد في الحال، وكان بعض المتفرسين يرسلون إليه لباسا جديدا ويرجون منه أن يمنحهم بدلا منه لباسا سبق أن لبسه. ويكتب المفتي محمد صادق رضي الله عنه أن المسيح الموعود عليه السلام قال له: كانت عندي نسخة صغيرة الحجم للقرآن الكريم تمتاز بخط واضح وجميل، وكنت معجبا بها بشدة، ولكن أحد الناس طلبها مني فأعطيته إياها حتى لا أرد سائلا. يروي شيخ محمد القرشي: وكان يعمل ساعي البريد في قاديان، ذات يوم جاءت عدة حوالات بريدية باسم المسيح الموعود عليه السلام، فذهب إليه حاملا إياها لتسليمها إليه. وبعد أن سلم المبالغ إلى المسيح الموعود عليه السلام مضى لإكمال بقية عمله في المدينة. وعند عودته إلى مكتب البريد قرب الساعة 4 مساء تبين له عند مراجعة الحسابات أنه أعطى أحد الأشخاص 6 روبيات إضافية خطأ، فأصابه هم شديد لأن المبلغ الذي سلم إلى المسيح الموعود عليه السلام كان كبيرا. فقال له مدير البريد، وكان اسمه اللاديتا وهو من غير الأحمديين المعاندين: اذهب إلى المرزا فلعل الأمر يتضح. فقال: لم أريد أن أزعج حضرته مرة أخرى، ولكن بسبب إصرار مدير مكتب البريد المتكرر ذهبت إليه وقلت: يا سيدي، لقد أخطأت اليوم ودفعت 6 روبيات إضافية لأحد الأشخاص. فقال المسيح الموعود عليه السلام: يا صاحبي، لا أعلم أصلا مقدار المال الذي استلمته، وقد أنفقت منه شيئا ووزعته على الناس، ولكن لا بأس، فما دمت رجلا فقيرا سأعطيك هذا المبلغ، ولكن كن حذرا في المستقبل لأنك رجل فقير. ويبرز هذا الحادث بجلاء ما اتصف به المسيح الموعود عليه السلام من الأخلاق السامية والسخاء والعطف على الفقراء. يروي السيد مير مهدي حسين أنه في إحدى المرات طلب منه المولوي محمد أحسن نسخة من كتاب ينبوع المسيحية، فقال له: لقد أوصانا حضرته عليه السلام بأن نحتفظ بعدد معين من النسخ في المكتب، لأن الحكومة تطلب أحيانا نسخا من الكتب المطبوعة، ولا يبقى لدينا سوى هذا العدد المخصص، فلا توجد نسخة إضافية لأعطيك إلا أنك تستطيع أن تأخذها إذا استأذنت المسيح الموعود عليه السلام. فكتب المولوي محمد أحسن إلى المسيح الموعود عليه السلام رسالة، وكانت تتلخص: لم يبقى في المكتب سوى 20 نسخة من كتاب ينبوع المسيحية، وأنا بحاجة إلى نسخة منها، وإن لم يكن في ذلك حرج، أتمنى أن تأذن لي بالحصول على نسخة واحدة. فلما قرأ حضرته الرسالة كتب عليها: يمكن أن تأخذ نسخة واحدة، ووقع عليها. فهذا الحادث تبين من جهة صدق مقال الصحابة وصراحتهم، إذ أوضح بكل صدق عدد نسخ المتبقية وأنه بحاجة إلى واحدة منها، وهذا ما قاله المشرف على المكتب المعني، فهذا كان التزامه بالصدق. ومن جهة أخرى تبرز لطف المسيح الموعود عليه السلام، إذ لم يرد طلب السائل، مع أن تلك النسخ كانت محفوظة على سبيل الاحتياط، وكان من الممكن أن يحتاج إليها في أي وقت. يروي شيخ يعقوب علي عرفاني: كان البانديت موهن لالا، وكان شابا ذكيا، يحضر أحيانا إلى المسيح الموعود عليه السلام حاملا رسالة من البانديت الإكرام،
ونظرا للعلاقة القديمة التي كانت تربط أسرة موهن لالا بأسرة المسيح الموعود عليه السلام، لم يكن حضرته يعيده خالي الوفاض، بل كان يكرمه دائما بشيء من الهدايا كالفاكهة أو السكر الفاخر الذي كان يعد آنذاك من أنفس الهدايا. يضيف شيخ يعقوب علي: كانت بينه وبين أسرة موهن لالا صداقة قديمة تعود إلى عهد والده، وكان موهن لالا كلما استعاد ذكريات تلك الأيام قال دائما: كان حضرته يعاملني بمنتهى اللطف ويستقبلني دائما ببشاشة وابتسامة، ولم يدعني أرجع قط من عندي خالي اليدين. ويذكر موهن لالا أنه في إحدى المرات أهداه المسيح الموعود عليه السلام تفاحا فاخرا، فلما عاد سأله البانديت الإكرام كعادته: ماذا جئت به؟ فقال: جئت بتفاح. فنظر إليه الإكرام بشغف وقال بلهجة ملؤها الطمع والحرص: هات لأتناول منه. قلت له مازحا: يجب ألا تأكل شيئا جاء من بيت عدوك، فأنت لا تكف عن معاداة المسيح الموعود، فكيف تطلب شيئا جاء من بيته؟ فما كان من الإكرام إلا أن نزع تفاح من يده على الفور وأخذ يأكله. ويختم موهن لالا حديثه بقوله: ما رأيت من حضرته إلا المحبة وحسن المعاملة. يروي منشي ظفر أحمد رضي الله عنه أن المسيح الموعود عليه السلام كان يحتفظ بمسك نفيس، فقال له ذات يوم: يا سيدي، أحتاج إلى شيء من المسك. فوضع حضرته العلبة أمامه وقال: خذ منها ما شئت. فأخذ قدرا يسيرا، فابتسم حضرته وقال: هذا القدر لا يكاد يذكر. ثم تناول حضرته بنفسه ما يربو على 10 أو إلى 15 غراما من المسك فأعطاه إياه. وكان المسك آنذاك كما هو اليوم من أنفس المواد وأغلاها ثمنا، ويستعمل في الأدوية والعطور، غير أنه عليه السلام ما كان يبالي بقيمة الأشياء المادية، بل كان يهمه مكارم الأخلاق وسعة الكرم. وهناك حادث عطفه على أصحابه كما يرويه الحكيم المفتي فضل الرحمن رضي الله عنه، إذ يقول: رزقت زوجتي بمولود، وبعد 7 أيام من ولادتها وقبيل المغرب بدأت تظهر عليها أعراض التشنج، وكان هذا المرض منتشرا في تلك الأيام على هيئة وباء، فأصابني قلق شديد. ويتابع قائلا: بعد صلاة المغرب أسرعت إلى المسيح الموعود عليه السلام وأخبرته بحالها، فقال: هذه بوادر مرض خطير، فسارع بإعطائها 1215 مليغرام من الحلتيت، ثم أخبرني بحالتها بعد ساعة أو ساعة ونصف. ويقول: نفذت ما أمرني به حضرته، ثم حضرت إليه مرة أخرى بعد صلاة العشاء وقلت له: يا سيدي، لقد ازداد المرض سوءا بدل أن تتحسن. فقال حضرته: أعطيها 1215 مليغرام من الكينا، وأخبرني بعد ساعة ولا تظن أني قد نمت، بل يجب أن تناديني بلا تكلف من الدرج. فتوجهت إليه مرة أخرى بعد ساعة وقلت له إنها لم تتحسن، فقال: إذن أعطيها 1215 مليغرام من المسك. فقلت: من أين أحضر المسك في هذا الوقت؟ فجاء من الداخل بكفة من المسك وقال: أقدر أنه 1215 مليغرام. فقلت: يا سيدي، هذا أكثر من ذلك. فقال: خذه فسوف يفيدك في المستقبل. فأخذته وقدمت للمريضة 1215 مليغرام منه، وتوجهت إليه مرة أخرى وقلت له: قد استفحل المرض. فقال: أعطيها 10 طولة من زيت الخروع. فهكذا ظل يغير شتى الأدوية. فعدت إليها وقدمت لها 116 غراما من زيت الخروع، فقاعت بشدة، وهذا آخر مرحلة في هذا المرض. وبعد القيء بدأت أنفاسها تختنق وتتقطع، وتشنجت رقبتها إلى الوراء، وأظلمت عيناها وانقطع النطق. فهرعت إليه وصعدت الدرج،
وعند سماع صوتي فتح حضرته الباب فسأل هل هناك خير؟ فقلت يا سيدي قد تفاقم وضعها كثيرا، إذ قد اختنقت أنفاسها وطرأت عليها حالة تشنج وأظلمت عيناها وانقطع عنها النطق. فقال حضرته عليه السلام قد استخدمنا جميع الوسائل المادية الممكنة وهناك وسيلة واحدة باقية هي الدعاء، فاذهب ولن أرفع رأسي من السجدة إلا بعد أن تتحسن. ما أعظم هذا اللطف. فعدت من عنده بعد سماع ذلك وقلت لزوجتي لا يصيبنك قلق، فقد تولى المتعهد مسؤوليته، وكان الوقت آنذاك 2 بعد منتصف الليل. فتركت المريض على حالها ونمت على سرير في غرفة أخرى، وقلت في نفسي ما دام المسيح الموعود عليه السلام قد قال بأنه سيدعو فلا عمل لي هنا. صباحا استيقظت بصوت إناء فوجدت زوجتي ترتب الأواني تجاه قدمي، فسألتها كيف حالك؟ فقالت لقد نمت فأنزل الله علي فضله بعد 2 ساعات، فالحمد لله رب العالمين. يستشفى من هذا الحدث أرفع معيار لمواصاته عليه السلام وعطائه لأحبته. يقول حضرة الشيخ يعقوب علي رضي الله عنه كان في قاديان مزارع غبي يدعى نهال سينغ، وكان في أيام شبابه موظفا في الجيش وتقاعد، وكان بيته ملاصقا لمكتب جناب خان بهادر ميرزا سلطان أحمد، حيث كانت الجدران متلاصقة، وكان عدوا لدودا للجماعة. وبتحريضه كانت قد رفعت قضية جنائية خطيرة ضد حضرة حكيم الأمة نور الدين خليفة الأول وعدد من الأحمديين غيره، وكان هذا الرجل دوما يؤذي الأحمديين برفقة أناس آخرين، وكان من عادته إطلاق الشتائم عليهم. وفي تلك الأيام بالذات حيث كانت القضايا قد رفعت احتاج لمسك من أجل زوجة ابن أخيه، وهو ما لم يكن يتوفر في مكان آخر فحسب بل كان غاليا أيضا. ففي هذه الحالة جاء هذا العدو باب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وسأله المسك، فخرج إليه سيدنا المسيح الموعود عليه السلام فور ندائه ولم يدعه ينتظر ولا لحظة واحدة، وبعد سماع طلبه دخل لتوه البيت وقال له أمكث قليلا أحضر لك المسك، ثم جاء بنصف 6 جرامات تقريبا من المسك وسلمه له. يقول حضر الشيخ يعقوب علي رضي الله عنه حين تفشى الطاعون في هذا البلد بدأ سيدنا المسيح موعود عليه السلام يصنع دواء بوحي من الله تعالى وفي ضوء ما علمه عز وجل وسماه الترياق الإلهي، ولم يكن لهذا الدواء وصفة معينة ومكونات معينة، بل كان عليه السلام يحضر مكوناته بتوجيه الوحي الخفي، ولم يكن يراعي القواعد السائدة للطب، بل كان قد جعل مقادير وأوزان ذلك الدواء تابعا لذلك العلم الإلهي الأصيل، فكان يضيف إلى الدواء مكونات بحسب ما يتلقى العلم من الله تعالى. فقد أضيف إلى هذا الدواء أحجار كريمة يقدر ثمنها بالآلاف، إضافة إلى أدوية غالية أخرى كثيرة. فلما تم إعداد هذا الدواء وزعه حضرته عليه السلام على الناس بمنتهى السخاء والكرم، ولم يأخذ من أحدهم مقابل ذلك ولا حبة واحدة، بل حتى الذين طلبوه من خارج قاديان دفع لهم رسوم الطرد المسجل أيضا من جيبه. يقول الدكتور صادق المحترم أن أحدهم طلب منه 1944 أو 2916 ملغرام من هذا الترياق، فأرسل له كمية كبيرة في علب البريد المسجل. يقول حضرة عرفاني أنا أيضا طلبت من حضرته فأعطاني كمية كبيرة منه، ولم يكن هذا دأب حضرته عن الترياق فقط، بل كانت أسوته في توفير الأدوية أنه أحيانا كان يسلم السائل الزجاج الكاملة، كما هي المسك الغالي من أروع الأنواع لألد أعدائه، وقد مر ذكر ذلك قبل قليل. يقول حضرة شيخ محمد نسيم مرة احتجت إلى المسك وكان الحصول عليه في قاديان مستحيلا، فطلبته من حضرته عليه السلام فأعطاني أكثر من حاجتي بكثير. يقول حضرة منشي ظفر أحمد الكبورتلي
إن شخصا حصل على طريقة إعداد دواء ما ببذل الجهود المضنية، ثم حضر الدواء بإنفاق مبلغ كبير وقدمه لحضرته عليه السلام مع طريقة إعداده، فطلب مني أحد الإخوة الحصول على تلك الطريقة، ولكن ذلك الأخ لم يكن ليطلع عليها أحد، فتوجهت إلى حضرته عليه السلام وسألته: هل أعطاكم فلان من الإخوة دواء؟ فقال: هناك تلك الزجاجة فخذها. فقلت له: أريد طريقة إعداده أيضا. فقال عليه السلام: هي الأخرى موجودة معه. فأخذت منه ذلك الدواء مع طريقة إعداده، وأريته ذلك الأخ قائلا: انظر، إنك لم تخبرني عن ذلك ولكنني حصلت عليه. فذهب إلى حضرته وقال له: يا سيدي، قد أعطيت من ذلك لأحد. فقال عليه السلام: قد جاء يطلبه مني فأعطيته فأخذ. ثم قال لي: عندي دفتر خاص لوالدي المرحوم، إذا كنت تريد الوصفات فإنني أعطيك ذلك الدفتر، وهو يحتوي على وصفات رائعة عدة، وأسلمه لك. ولكنه لاحقا لم يخطر ببالي الحصول على ذلك الدفتر، أما حضرته فكان يريد أن يسلمه لي. كتب حضرة مفتي محمد صادق إلى رسالة إلى المسيح الموعود عليه السلام: منذ فترة أجد مشكلة في إعداد الطعام في البيت بسبب حمل زوجي، فالخبز أحضره من التنور، أما إعداد الطبيخ فأجد فيه مشكلة، لذا ألتمس من حضرتكم أن تهيئوا لي الطبيخ من دار الضيافة لمدة قصيرة. فكتب حضرته إلى مياں نجم الدين رضي الله عنه المشرف على المطبخ مؤكدا أن يهيئ للمفتي المحترم طبيخا جيدا لوجبتين من المطبخ. يقول حضرة محمد إسماعيل رضي الله عنه: ذات مرة أراد سيدنا المسيح محمد عليه السلام إرسال وفد إلى نصيبين لتحري الحقائق عن أوضاع حضرة عيسى عليه السلام، وكان الوفد يضم مرزا خدا بخش المحترم والمولوي قطب الدين المحترم، وكان العضو الثالث والدي المحترم مياں جمال الدين، وكان تعيينهم جميعا بالقرعة. فقدم سيدنا المسيح محمد عليه السلام لكل واحد منهم 50 روبية لإعداد الملابس وغير ذلك، ثم عقد اجتماع الوداع. ولكن هذا الوفد قد أوقف لاحقا جراء بعض الموانع، فلما توقف انطلاق الوفد أراد والدي أن يعيد 50 روبية لحضرته، فقال حضرته: حين نقدم لأحد شيئا لا نستعيده. فحين عاد والدي إلى البيت قص علي أيضا هذا الحدث. روى حضرة ملك غلام حسين وقع هذا الحادث في الجلسة السنوية لعام 1894 أو 1895. كان السيد حسام الدين السيالكوتي شغوفا بإعداد وأكل الطعام شهي. كان ضيوف الجلسة قد حضروا، فأشاد أمام المسيح محمد بطعام يسمى شبديك، وكان عنده طعام لذيذ جدا. وشبديك طعام يصنع باللحم والأرز ومختلف الخضار ويطبخ طوال الليل. فطلبني المسيح محمد عليه السلام وقال: حضر شاه، آته كل ما يحتاجه من أشياء. وكان اللحم متيسرا في قاديان فاشتريناه، وجلبنا اللفت من بتالة، واشترينا حوالي 100 كيلو من الأرز من محل شهير هناك، فوضعت 4 قدور على النار عند المساء، وفي الصباح قدم هذا الطعام إلى الضيوف بحسب رغبة السيد حسام الدين. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد أن منشي ظفر أحمد الكبورتلي رضي الله عنه كتب لي ما يلي: في إحدى المرات نفذت النفقات في الجلسة السنوية، ولم يكن هناك نظام لجمع تبرعات للجلسة في تلك الأيام، بل كان المسيح محمد عليه السلام ينفق من عنده لطعام الضيوف. فجاء مير ناس النواب المسؤول عن دار الضيافة إلى حضرته وقال: لم يبقى شيء نقدمه للضيوف ليلا، أي نفذت النقود والغلال. فقال عليه السلام: خذ من زوجتي بعض الحلي وبيعها وأمن للضيوف الطعام. فباع مير ناس النواب حليا لأم المؤمنين أو رهنها، وجاء بالنقود واشترى بها الأغراض لطعام الضيوف. ثم بعد يومين قال حضرة مير ناس النواب للمسيح الموعود عليه السلام بالليل وأنا كنت هناك: لا يوجد شيء لطعام الضيوف غدا، لقد دبرنا طعامهم ليومين بالمال الحاصل ببيع الحلي،
فماذا نعمل الآن؟ فقال عليه السلام: لقد دبرنا وأعطينا ما كان في وسعنا آخذين بالأسباب الظاهرة، والآن ليس علينا شيء، بل سوف يدبر لهم الآن الطعام من هم ضيوفه، أي أن هؤلاء جاءوا لوجه الله تعالى وهؤلاء ضيوفه، فهو الذي يدبر لهم الطعام الآن. يقول راوي: في الغد حضر ساعي البريد إلى المسيح الموعود عليه السلام في حوالي الساعة 8 أو 9 صباحا، فدعانا أنا وحضرة مير ناصر نواب، وكان في يد ساعي البريد ما بين 10 إلى 15 حوالة بالية وصلت من مختلف الأماكن، وكانت كل حوالة منها بقيمة 100 روبية أو 50 روبية. وكتب أصحابها للمسيح الموعود عليه السلام: نحن معذورون عن حضور الجلسة، ونرسل لكم هذه النقود من أجل ضيوف الجلسة. فاستلم عليه السلام هذه الأموال، ثم ألقى خطابا حول التوكل على الله. يقول راوي: وكان عندها بضع أشخاص آخرين أيضا. وقال عليه السلام فيما قال: كما أن الشخص المادي يثق بما في صندوقه من أموال ويقول في نفسه سوف أخذ منها متى أشاء، كذلك فإن المتوكلين على الله تعالى هم أكثر ثقة بالله تعالى من هذا الشخص المادي بماله، فكلما تمس بنا حاجة يرسل الله تعالى المال من عنده فورا. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام إن هؤلاء ضيوف الله تعالى إذ قد حضروا من أجله، ولا شك أنه عليه السلام يكون قد دعا الله تعالى، وكان توكله عليه كاملا، فهيأ الله الأسباب لضيافتهم. وروى حضرة مياه رحمة الله: كان المسيح الموعود عليه السلام يقول: إن القحط والوباء يجتمعان في هذه الأيام، ومع ذلك لا يتوب الناس، الجوع يموتون به الناس. ثم بعد 3 أعوام تفشى الطاعون بشدة في البلاد. وقال عليه السلام في أيام القحط هذه: لقد ورد في الأحاديث أنه سيكون القحط في أيام المسيح الموعود، وقد تحقق قول الله تعالى وقول النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. هذا من جهة، ومن جهة أخرى أمر عليه السلام حضرة المولوي الخليفة الأول رضي الله عنه أن يجمع الغلال بقدر ما استطاع، وكان المسيح محمد يدير شؤون دار الضيافة بنفسه. ولما كان هناك خطر القحط أمر بجمع الغلال قبل وقوعه، ووضع هذه المسؤولية على عاتق حضرة الخليفة الأول، وأمره بشراء الغلال فورا. وعملا بأوامره عليه السلام اشترى من حضرة الخليفة الأول 30 كيسا كبيرا من القمح من أجل دار الضيافة، وكانت التبرعات قليلة، فباع المسيح محمد عليه السلام كل ما في بيته من الحلي، وآتى حضرة الخليفة الأول 700 روبية لشراء القمح، وكان هذا مبلغا كبيرا يومها. فأرسل حضرة الخليفة الأول مياه نجم الدين المرحوم إلى قرية لشراء القمح، وذهب معه مرزا إسماعيل أيضا، فتم شراء الحبوب والغلال. وجاء إلى قاديان كثير من الناس مشردين من بيكانير، منطقة في ولاية راجستان بالهند، حيث كان القحط قد ضرب ديارهم بشدة، فكانت أصوات الخبز تنطلق من كل طرف وصوب في قاديان. وكان المسيح الموعود عليه السلام قد أمر أن يظل العجين جاهزا كل حين، وأن يخبز الخبز في كل وقت. يجب أن يعطى كل سائل الخبز، ولا يرجعن أحد صفر اليدين. وبعد أيام نافذة الغلال، وألقى المسيح الموعود عليه السلام خطابا قال فيه: هذا الأمر عابر مؤقت، ولا تتاح فرصة مثل هذه التضحية دوما، ولا ينال مثل هذا الأجر دائما. هذه أيام خاصة للمؤمنين، وفق الله أحبابنا للفوز برضاه. وبعد خطابه عليه السلام جمعت بعض الأموال، وجاءت بعض الغلال من خارج قاديان، كما تم شراء بعض الحبوب. وهكذا استمر هذا الوضع في أيام القحط، حيث كان الطعام يقدم فورا للذين يأتون من الخارج. وكان المسيح محمد عليه السلام يقول: لقد قرأت في الجريدة الفلانية أنه مات الأطفال بعدد كذا في البلد الفلاني، ومات الكبار بعدد كذا في البلاد الفلاني. لا توجد الغلال، إنه عذاب شديد وغضب من الله بأن الغلال لا تتيسر. وكان عليه السلام يقول مرة بعد أخرى: الله يرحم. وكان يسأل مياه نجم الدين عن الوضع في قلق بالغ، كما كان يسأل حضرة الخليفة الأول عن الغلال.
في هذه الأيام أيضا تسود بعض بلاد العالم أوضاع مماثلة، فهناك ضيق شديد وقحط وشح الغلال والحبوب، أو هناك غلاء فاحش فلا يستطيع الناس شراء الغلال ويموتون جوعا. بفضل الله تعالى إن جماعتنا ترسل الأموال لإعانة الناس وسد حاجاتهم حيثما تصلنا الأخبار عن سوء الأوضاع، وإن أبناء الجماعة يساهمون في هذه المعونة، وأسأل الله تعالى أن يوفقهم لبذل مزيد من الجهود لإعانة الفقراء في المناطق التي أصابها القحط والمجاعة. وروى حضرة قاضي نور محمد: كنت زميل دراسة لحضرة أمير المؤمنين الخليفة الثاني رضي الله عنه، ووجدت الفرصة لأدرس معه في دار المسيح ليلا، وكان حضرة المولوي شير علي يدرسنا. كان سيدنا المسيح أحمد يعظ النساء في بيته، وكان صوت وعظه يتناهى إلى أذني، ولكن المؤسف أنني لا أتذكر منه شيئا الآن. وكان الملا أحمد نور يذهب لجلب الدقيق عموما، وعندما كان يحضره على حمار كنت بفضل الله تعالى أجد الفرصة لحمل كيس الدقيق إلى داخل دار المسيح. وذات مرة رأيت المسيح الموعود عليه السلام جاء بروبيات كثيرة في هدب قميصه ووضعها في ثوب الملا أحمد نور دون أن يعدها، وأمره قائلا: اذهب واشتري الأغراض لدار الضيافة لتدار أمورها على ما يرام. وروى حضرة مياں جراغ الدين: ذات مرة بح صوتي حتى لم يعد يخرج منه أي صوت، فقال المسيح محمد عليه السلام لحضرة المولوي نور الدين: عالج حلق جراغ الدين، لماذا لا يخرج منه صوت؟ فظل حضرة المولوي يداويني ولكن دون جدوى. ثم ذات يوم اجتمع الدكتور محمد حسين شاه والدكتور يعقوب بيك والدكتور بوري خان من لاهور، فذكر لهم المسيح محمد عليه السلام مرضي، وقال: لماذا لا يخرج صوت من حلق هذا الولد؟ ففحص الدكتور يعقوب بيك حلقي وقال للمسيح محمد عليه السلام: لو أمرتم حضرتكم قطعنا بعض اللحم من حلقومه، يبدو أن صوت انقطع لانفتاح اللوزتين، فلو قطعناهما لخرج صوته. فلم يقل عليه السلام شيئا بل لازم صمت. يقول راوي: ثم بعد بضعة أيام قال لي المسيح محمد عليه السلام: جراخ، الآن سنداويك نحن. ثم لم يلبث أن فحصني وقال: سوف نركب لك دواء. ومن عظيم حكمة الله تعالى أنه جاء في نفس اليوم أحد العطارين من مدينة أمرتسر في جرة بترشي مصنوع من أوراق عشبة تسمى آك، ففتحه حضرته عليه السلام ونظر فيه وقال: هذا هو علاجك. لقد قال حضرته قبل ذلك إنه سيعد وصفة. ثم جاء أحد صانعي الوصفات، أو بالأحرى صانع المخللات وغيرها من الأشياء، وكان يعمل أيضا في مجال الطب، وأحضر ذلك المخلل المصنوع من أوراق آك، فقال حضرته: هذا هو علاجك. وكان عند وقت الطعام يضع ورقتين أو 3 أوراق على الرغيف ويعطيني إياها، وكانت لذيذة جدا، وقد تناول حضرته أيضا منها. يقول: فتحسنت بها، فأعطاني حضرته الإناء كله وقال: كله، فأكلته وشفيت تماما. يروي السيد ميرزا أفضل بيك فيقول: جئت إلى قاديان لأول مرة سنة 1898. والدي ميرزا، هنا كتب اسم والده أيضا أفضل بيك، ويبدو أن هناك خطأ في الاسم، وعلى كل حال يقول: إن والدي مختار الأعدالة سجلني في مدرسة تعليم الإسلام الثانوية للدراسة، وكان في سكن الطلاب عدد قليل من الطلاب، وكان الطعام آنذاك يقدم لطلاب السكن مع طعام دار الضيافة. فلما حدثت بعض الشكاوى بشأن الطعام، ذكر والدي حضرة المسيح الموعود عليه السلام أن الأولاد يجدون مشقة في الطعام، فقال حضرته لطفا منه: سيصل الطعام إلى طلاب السكن من البيت. وهكذا ظل الطعام يأتينا عدة أشهر من بيت حضرته عليه السلام، بل كان حضرته يرسل أحيانا من بيته المانجو والحلوى وغيرها لنأكلها. أخبر خواجة عبد الرحمن الكشميري رضي الله عنه حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أن الحافظ حامد علي المرحوم كان يحدث قائلا: عندما كان يصل إلى المسيح الموعود عليه السلام مال من أي جهة، كان عليه السلام يستدعيني ويعطيني المال دون أن يعده، ويقول: خذ المال الآن.
فلا يعلم متى يتيسر مرة أخرى. وأقول أي يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: كان الحافظ حامد علي المرحوم من خدام حضرته الخاصين، وكان حضرته يسلمه المال لتلبية احتياجات البيت وضيافة الضيوف ونحو ذلك. يروي السيد سيد غلام حسين خان رضي الله عنه قائلا: أرسلني المسيح الموعود عليه السلام ذات مرة من قاديان لأحضر من بطالة طردا وصل بالقطار، وأعطاني 5 روبيات لهذا الغرض، وكان الطرد قد وصل عبر القطار، فطلب منه إحضاره من بطالة، وكان الطرد عبارة عن سلة عنب لم يصرف على إحضارها سوى 4 عنات. فلما أحضرت تلك السلة وقدمتها لحضرته، فقطع حضرته غلاف السلة وأخرج العنب بيديه وأعطاني منه أولا قائلا: هذا نصيبك. فأردت أن أعيد إليه الباقي من المبلغ، وهو 4 روبيات و3/4 روبية. فحمل حضرته السلة ودخل بها إلى الداخل وهو يقول: نحن لا نأخذ الحصى من أصدقائنا. ويقول: كان عمري آنذاك 15 سنة. يقول المنشي قاضي محبوب عالم: كان المولوي محمد علي وخواجة كمال الدين يمارسان المحاماة معا في بشاور، وكان شريكين، أي أن عملهما كان مشتركا بينهما. ثم جاء المولوي محمد علي إلى قاديان بينما بقي السيد خواجة هناك، وحين كانت هناك قضايا مرفوعة على حضرته عليه السلام، ويبدو أنه يعني قضايا كرم الدين، جاء السيد خواجة من بشاور لمتابعتها. وحين دخل المسيح الموعود عليه السلام المسجد المبارك، تكلم السيد خواجة بوجه بدت عليه علامات الحزن الشديد قائلا: يا سيدي، الله وحده يعلم كيف وصلت إلى هنا. لقد رهنت حلي زوجتي لأحصل على مال الأجرة حتى وصلت إلى هذا المكان، وحالتي المالية سيئة جدا. وقال حضرته عليه السلام: يا خواجة، هل تحتاج إلى المال؟ تعال. ثم ذهب حضرته إلى الداخل ورافقه السيد خواجة، ففتح صندوقا وملأ يده 2 أو 3 مرات، ووضع ما جمعه في حجر السيد خواجة، وقال للسيد خواجة: أهذا يكفي أم تريد المزيد؟ فقال السيد خواجة: يكفي يا سيدي، لقد أصبح كثيرا الآن. وبعد ذلك أعد السيد خواجة ذلك المال في المسجد المبارك، فوجده نحو 300 روبية. وفي اليوم التالي غادر السيد خواجة إلى غورداسبور. لقد وضع حضرته عليه السلام ذلك المال في حجره من دون أن يعده، وكانت هذه عادته أنه لم يكن يعطي المال حتى لخدامه معدودا، بل كان يثق بهم ثقة تامة. وعلى حد علمي طول المدة التي أقمت فيها عنده لم يطلب حضرته عليه السلام من أي خادم حسابا قط، بل كان إذا طلب أحدهم شيئا يعطيه إياه. كتب السيد الشيخ يعقوب علي عرفاني رضي الله عنه وهو يذكر كرم المسيح الموعود عليه السلام على السيد خواجة كمال الدين الذي انفصل عن الجماعة اليوم، ويكن العداوة والبغضاء لأبناء محسنه، أي أن المسيح قد أحسن إليه، وهو يكن العداء لأبنائه، وبالأخص لسيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه. هو في الحقيقة من ذوي الخبرة واسعة بجود المسيح الموعود عليه السلام وإحساناته وكرمه وعطائه، أي السيد خواجة ذو خبرة واسعة بكرم المسيح الموعود عليه السلام. لقد أخذ مبالغ لا تحصى، ومع ذلك لم يعترف قط بأخذها، ولا أفصح عنها بعد أخذها، ولا شكر أحدا عليها، بل ظل يتفاخر بخدماته، أي ظل يكرر القول إنه يقوم بخدمات عظيمة للجماعة. كتب السيد عرفاني: إنني أعتبر هذا جحودا للمحسن ونكران للجميل. في الأيام التي كانت فيها قضايا المولوي كرم الدين تجري في محكمة غورداسبور، أراه السيد خواجة في إحدى المرات أثناء المحاكمة رسالة وصلته من بيته في بيشاور، وكان فيها ذكر لضيق ذات اليد، فأعطاه المسيح محمد على الفور 500 روبية نقدا، ثم أمر بأن يعطى 100 روبية شهريا، واستمر يعطاه 100 روبية كل شهر. كما أن أبناء الجماعة بناء على توجيه حضرته أرسلوا مبلغا كبيرا لمصاريف القضية، وكان هذا المبلغ يبقى في عهدة السيد خواجة، ولم يطلب حضرته منه الحساب قط. وإلى جانب هذا النوع من المعاملات المالية والعطاء،
فقد أحضر صاحب زاد عبد اللطيف الشهيد رضي الله عنه لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام معطفا ثمينا على الطراز الأفغاني، فطلبه السيد خواجة قائلا: يا سيدي، أرجو أن تمنحني هذا المعطف لأرتديه عند دخولي المحكمة، فيكون في بركته هيبة لي أمام محامي الخصم وفي المحكمة. فضحك حضرته ومنحه هذا المعطف الثمين المطرز. وقد ذكرت في الخطبة السابقة أيضا أنه جاء إلى حضرتي معطف آخر مصنوع من الجلد، وكان من نوعية جيدة وممتازة، وحتى في هذه الأيام يعتبر اللباس الجلدي ثمينا جدا، وكان كذلك في ذلك الزمن أيضا. وكان حضرته عليه السلام أعطى ذلك المعطف أيضا للسيد خواجة حين طلبه منه. قال السيد الشيخ حامد علي إنه لم يطالبني بحساب قط حتى آخر عمره، ولم يغضب مني قط، بل ذات مرة ذهبت إلى لاهور حيث أرسل المولوي نور الدين حوالي ب700، فأخذتها من هناك وأتيت بها إلى قاديان، كانت نقودا أو حوالة بريدية أو نحو ذلك. كما أحضرت بعض الأمتعة واشتريت بعض الأغراض أيضا، وعددت معي ما يقرب من 50 روبية، وهذا ما تبقى بعد شراء الأغراض. فقدمت حسابه إلى المسيح الموعود عليه السلام فقال: ومتى طالبتك بحساب؟ يقول السيد الشيخ أحمد الدين: ذات مرة أمرني المسيح محمد عليه السلام أن أذهب إلى مرتسر إلى مياه نبي بخش الرفاء، وكتب لي رسالة وقال: أعطه هذه وما يشتريه لك من أشياء فأحضره بسرعة وارجع غدا. وفي اليوم التالي وصلت متأخرا بعض شيء، وكان لحضرتي خادم يدعى ميا كرمداد، فأمره أن يذهب سريعا قائلا: لقد أرسلت أحمد الدين إلى مرتسر ولم يرجع بعد، فاذهب وتحقق من سلامته. وفي الطريق قابلت السيد ميا كرمداد فقال لي: إن حضرته قلق عليك جدا. فلما وصلت إلى حضرة المسيح الموعود عليه السلام قال لي أولا: هل أصابك أذى؟ فقلت: يا سيدي، لم يصبني أي أذى. وهكذا فرح قلبي كثيرا لسؤاله عن حالي. ثم أردت أن أقدم له ورقة الحساب وبعض النقود المتبقية، فقال حضرته: ما هذه الورقة؟ فقلت بأدب: هذا حساب هذه الأشياء، وهذه هي النقود المتبقية. فقال بمحبة عظيمة: أي حساب بيننا وبينك؟ خذ هذه النقود وأنفقها على حاجتك. ففرحت فرحا شديدا. كتب السيد الشيخ يعقوب علي عرفاني رضي الله عنه أن السيد حكيم العمة مولانا نور الدين رضي الله عنه اقترض من المسيح الموعود عليه السلام مبلغا من المال في إحدى المرات، فلما أعاد هذا المال إلى حضرته لم يستحسن ذلك، وعاده إليه قائلا: أتعد مالنا منفصلا عن مالك؟ ويكتب السيد الشيخ يعقوب علي عرفاني رضي الله عنه أيضا أنه منذ أعلن المسيح محمد عليه السلام ببعثته وعلم الناس كذلك أن الله تعالى بشره بقوله: إن الملوك سيلتمسون البركة من ثيابه، صار الناس عموما يطلبون منه ثيابه، ولم يكن يرد أحدا قط، بل كان يحدث أحيانا أن لا يبقى على جسده إلا ما يستره، إذ كان ما قد وهب سائر ثيابه للناس. ويقول السيد الشيخ يعقوب علي عرفاني رضي الله عنه إن المسيح الموعود عليه السلام أذن للسيد مير عباس أن ينفق ثمن نسخ كتاب البراهين الأحمدية الذي كان لديه، وهذا ليس إلا مثالا يسيرا على سعة صدره وسخائه. يقول السيد منشي ظفر أحمد رضي الله عنه إن السيد ميرزا نظام الدين والسيد ميرزا إمام الدين مع أنهما كان من أقارب المسيح محمد الإسلام فقد كان من أشد معارضيه، ومع ذلك إذا يحتاج أحدهما إلى شيء وطلبه منه كان حضرته يقضي له حاجته. ويذكر أنه في إحدى المرات وأمام عينيه طلب السيد ميرزا نظام الدين من حضرته 50 روبية أو ما يقاربها، فأمر حضرته على الفور بإرسالها إليه على يد السيد حافظ حامد علي.
كتب السيد ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أن الدكتور مير محمد إسماعيل رضي الله عنه حدثه قائلا: ذكر لي عبد المحيي صاحب العربي يوما، وكان ذلك في زمن خلافة الخليفة الأول رضي الله عنه، فقال: ما أعظم سخاء المسيح مدى الإسلام، فما عانيت في أيامه حاجة قط، إذ كنت كلما يحتاج إلى شيء طلبته منه بلا تكلف، فكان يمنحني أكثر مما أحتاج، بل وكان يعطيني من تلقاء نفسه أيضا. فلما توفي حضرته لم يستطيع الخليفة الأول رضي الله عنه مع ما اشتهر به من السخاء أن يقضي حاجتي على النحو الذي كان يفعله المسيح الموعود عليه السلام، حتى إني وقد ضاق بي الأمر كتبت إليه: لقد أصبحت خليفة للمسيح الموعود عليه السلام، ولكنك لم تخلفه في قضاء حاجاتي، فقد كان حضرته يعاملني بكذا وكذا. فعندئذ أعانني الخليفة الأول رضي الله عنه، ولكنني أقول: والله لا مقارنة بين حضرته وغيره، فما هؤلاء بالنسبة إليه بشيء. وفي مرة من المرات سرقت امرأة فقيرة شيئا من الأرز من بيت المسيح الموعود عليه السلام، فرآها بعض الناس فضجوا بالأمر وارتفع الصياح، وكان المسيح الموعود عليه السلام يومئذ يعمل في غرفته. فلما سمع الضوضاء خرج، فرأى امرأة فقيرة بائسة تحمل في يدها صرة صغيرة من الأرز. فلما علم حضرته بما وقع ورأى حالة تلك المرأة وهيئتها، رق لها قلبه، فقال: يبدو أنها جائعة، فأعطوها شيء من الأرز ثم أطلقوا سبيلها، بل زيدوها أيضا، وتخلقوا بخلق الستر الذي يحبه الله تعالى. وبعد أن ذكر سيد ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذه الحادثة كتب: قد يتسرع بعض الناس فيقول إن هذا التصرف يشجع على السرقة ويجرئ السارقين، وإن هذه المرأة سارقة وإنكم تجرئونها على فعلها. ولكن أهل الحكم والعقل يدركون أن المال كان مال المسيح الموعود عليه السلام نفسه، وأن المرأة التي أخذته كانت فقيرة جائعة تكاد تهلك من الجوع، فليس في هذا إعانة على سرقة، بل هو في الحقيقة من باب الإحسان إلى الفقراء والمساكين. وقد ثبت في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا وجد السارق في مثل هذه الحال وكان فقيرا جدا قد حمله الجوع الشديد على أخذ شيء من الطعام، لم يعامله معاملة السارق، بل تغاضى عنه وأغضى عن فعله. فهذه النماذج من كمال اتباعه لسيدي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.